بتسمع كتير عن قانون الجذب وحاولت تطبقه أكتر من مرة لكن بتفشل. بتتفرج على فيديوز كتير، بتسمع نصايح من متخصصين كتير، لكن برضو الموضوع مش جاي معاك، وساعات ممكن يقلب معاك بشكل عكسي ويجيب لك عكس اللي انت بتتمناه. تفتكر الغلط فين؟ في الفكرة نفسها ولا انت مش عارف تطبق الفكرة صح؟ النهاردة هنتكلم عن ايه المفهوم الصح لقانون الجذب، وهل ليه اساس علمي ولا لا، وهنتكلم عليه من المنظور الديني في الدين الاسلامي، واهم حاجة ايه الغلطات اللي انت بتعملها اللي بتقف حيطة سد بينك وبين قانون الجذب في تحقيق اهدافك. كل ده هنتكلم عليه النهارده. اتفرجوا على الحلقه للنهايه عشان تعرفوا ليه ما بتعرفش تحقق اهدافك باستخدام قانون الجذب. في حلقه قبل كده اتكلمنا عن تجربتي مع قانون الجذب وازاي كنت حاسه ان هو في وقت من الاوقات دمر لي حياتي، واتكلمنا كمان عن الجذب العكسي وليه بيحصل. قانون الجذب ببساطه بيقول انه بيجذب ليك احداث وتجارب مشابهه للي بتدور جوه عقلك. يعني لو فكرت بايجابيه هتجذب كل الايجابيات لحياتك، ولو دماغك مليانه افكار سلبيه مش هتجذب غير السلبي بس. فكره قانون الجذب الاساسيه يا جماعه بتعتمد على ان عقلك الباطن بيتبرمج عن طريق الحاجات اللي بيفكر فيها دايما، وده طبعا بيأثر على تصرفاتك وقراراتك وبالتالي على الواقع بتاعك. تعالوا كده ناخد امثله من الحياه عشان نبسط الموضوع على بعض. لو انت شخص دايما تفكيرك عن نفسك او بتقول لنفسك بشكل مباشر او غير مباشر انا فاشل، او مثلا مش قادر انجح في الحاجه دي، تفتكر عقلك هيصدق ايه؟ وايه الفرص والمواقف اللي هتتحط قدامك اللي هتخليك تبين انت فاشل ولا ناجح؟ طبعا كل حاجه هتدور حواليك هتكون حوالين الفشل. كل حاجه هتعملها هتفشل فيها لان انت من جواك مصدق ان انت فاشل. لكن لو العكس، بتقول لنفسك انا بعرف اتعلم من اخطائي، انا فشلت المره دي عشان اتعلم من النقطه دي عشان المره الجايه اقدر اصلح الغلط ده واقدر انجح فيه، اكيد ساعتها هتبدا تشوف الفرص وهتتحرك حواليها بكل ثقه. طيب، في 3 اساسيات مهمه لقانون الجذب لازم تكون عارفها. اول حاجه ان نيتك تبقى واضحه، يعني لازم تكون عارف انت عايز ايه بالظبط. يعني ما تطلقش كده اهداف في الحياه مفتوحه وخلاص من غير ما تفسرها. ما ينفعش تقول مثلا انا عايز اعيش سعيد، لا، اتمنى مثلا انا عايز اعيش حياه فيها استقرار وحريه ماديه وتكون متجوز مثلا وعندي اسره مستقره وقادر اني اصرف عليهم واخليهم مبسوطين. خش في تفاصيل الحاجه والهدف اللي انت عايز تحققه، وخلي نيتك تبقى واضحه في كل تفصيله فيه. حاول تتخيل كل حاجه فيه وهي بتحصل وهي حقيقيه فعلا وانت عايشها. وده بيودينا لتاني حاجه من اساسيات قانون الجذب، وهي انك تحس بمشاعرك من قبل ما توصل للهدف. يعني تعيش نفسك جوه التخيل ده وجوه الواقع ده. لو حققت الحاجه دي انا هبقى عامل ازاي؟ هبقى مبسوط ولا لا؟ لما مثلا اجيب العربيه اللي انا نفسي فيها، لما اجي انزل كده من بيتي الصبح وانا بفتح العربيه وبركبها هكون حاسس ازاي؟ استشعر الشعور اللي انت هتحسه لما تحقق فعلا الحاجه اللي انت نفسك فيها، لان ده بيبرمج العقل الباطن انه يتصرف من نفس تردد مشاعرك ده. ثالث حاجه بقى انك تبدا تتحرك. قانون الجذب مش سحر يا جماعه. الناس اللي بتخش تكتب كومنتس او تسال انا بقالي كتير قوي بتمنى حاجه معينه وما بتحصلش، مش انت ما بتتحركش. لازم تبدا تتحرك، تشتغل، تفتح الابواب لنفسك. الايمان بدون فعل بيكون جاست تمني. انا بتمنى حاجه وقاعد بفكر فيها ليل ونهار، هتيجي؟ لا طبعا مش هتيجي من غير ما تتحرك، من غير ما تحط خطه واضحه وتعرف انت هتمشي ازاي. زي المغناطيس كده، لو حطيت مغناطيس وسط مجموعه مسامير هيحصل ايه؟ هيجذب ليه الحاجه اللي شبهه. هي كده بالظبط، الطاقة اللي جواك بتجذب ليك نفس نوع الطاقة اللي موجودة في الحياة. طيب، مبدئيا عشان نعرف الغلطات اللي بنقع فيها عشان ما بنعرفش نحقق أهدافنا بقانون الجذب، لازم نعرف كويس قوي الفرق بين التمني وبين الخطة الواضحة والشغل والهدف اللي بتحطه وتبدأ تشتغل عليه عشان توصل للهدف ده. يعني ايه؟ يعني التمني ده كلنا عارفينه، ان انا يبقى عندي رغبة جوايا من غير خطة، من غير مجهود، من غير ما اقول مثلا انا علشان اوصل لأول 1,000,000 جنيه في حياتي هعمل 1 2 3 وهشتغل بالطريقة الفلانية. يعني مثلا لما تقول أنا نفسي أبقى مستقل ماديا، من غير ما تتعلم، من غير ما تشتغل، من غير ما تحط خطة واضحة، من غير ما تعمل دراسة جدوى لمشروع عايز تعمله، يعني جاست كده أهداف وتمني في الهواء. وما اكدبش عليك، التمني أحيانا بيبقى مريح لأنه بيحسسنا إننا عملنا حاجة، لكن في الأول وفي الآخر هو بيبقى وهم إنجاز. عقلك الباطن في الوقت ده بيهيأ لك انك حققت جزء من الرضا على نفسك بمجرد بس التخيل في الهدف ده. يعني انت بقيت ساتسفايد لمجرد بس انك فكرت انا نفسي اعمل كذا، فعقلك الباطن بيفتكر انه خلاص انا خدت اول خطوه اهو، فيبدأ يريح بقى. طيب، ده التمني.
العمل الفعلي بقى هو اللي هيفرق بين انك تتمنى وبين انك فعلا تعيش الحلم اللي انت بتتمناه. زي انك تبدأ تخطط، تاخد خطوة ورا خطوة علشان تبدأ تحقق اللي انت عايزه، تبدأ تأهل نفسك للتعب اللي هتقابله وانت بتاخد الخطوات دي، تقبل التعب ده نفسه، تبقى عارف ان مفيش رحلة من غير تعب، وتبطل تعلق نفسك بالأمنيات وتركز اكتر على التصرفات اللي انت بتعملها، وتبدأ كمان تواجه الفشل وتتعلم منه، لان انت اكيد هتفشل، مفيش حد بيحط خطة وينجح فيها من اول مرة، ده طبيعي. فخلينا نلخص كده الحتة دي، الفرق ببساطة ان التمني بيخليك تحلم بالحياة، والعمل هو اللي بيخليك تعيشها. ده حتى موجود في ديننا بكل بساطة يا جماعة، والإسلام كان سابق كل ده من زمان. الرسول عليه الصلاة والسلام قال لنا تفاءلوا بالخير تجدوه. احسن الظن بربنا وتوقع الخير، هتلاقي فعلا الخير بيحصل لك، مش بس عشان انت تمنيت او نفسك تحصل لك الحاجة الإيجابية دي، لا، لأن نظرتك الإيجابية بتخليك تبدأ تاخد خطوات مختلفة، تشتغل بطاقة أعلى، تتكلم بشكل ألطف، تشوف الفرص قدامك. ده حتى ربنا بيقولك أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما يشاء. يعني انت لو ظنك بربنا خير هيجيلك الخير، ولو ظنك شر فده اللي هيحصل. لكن ما ننساش كمان ان ربنا بيقول لنا وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. يعني لازم تتحرك، تفكر، تشتغل، مش بس تتمنى. وده رد على كل الناس اللي بتخش تقول قانون الجذب ده خرافة وخيال وكفر وإلحاد، وده ليه مرجعية نفسية كمان. سبحان الله، في علم النفس في حاجة اسمها نظرية التوقع الذاتي أو السيلف فولفيلينج بروفيسي، واللي معناها إنك لما بتتوقع حاجة بتتصرف بشكل تلقائي بيساعد على حدوثها، فلو توقعت الخير هتتصرف بطرق توصلك ليه، والعكس صحيح. طيب، وده بقى ليه علاقة بالعلم الحديث؟ في كتاب مشهور جدا اسمه ذا سيكريت، وهو اصلا اللي شهر موضوع قانون الجذب ده. بس الكتاب ده الحقيقه ما اتكلمش عن السعي الحقيقي ولا الجهد اللي تبذله عشان توصل لاهدافك، هو بس اتكلم في فكره التفكير الايجابي، وازاي تدخل نفسك في مود ايجابي وتقول لنفسك انا هعمل، انا هحقق عشان الحاجه دي تحصل لك. انما لو جينا للعلم الحقيقي، في حاجه اسمها ريتيكولر اكتيفيتنج سيستم موجوده في المخ. دي بكل بساطه كده شبكه عصبيه بتفلتر المعلومات حواليك على حسب انت بتفكر في ايه، وده علم اهو بيثبت ان الفكره بتوجهك، مش حاجه بتجيلك من السما. يعني من الاخر هي معادله يا صديقي، تعال ناخدها مع بعض كده واحده واحده بمنظور علمي وديني. هتفكر، هتحسن الظن بالله، هتسعى، كل ده هيديلك توكل حقيقي على ربنا. انما انك تتمنى وتستنى الدنيا حواليك تتغير، ده اسمه توكل مش توكل، والفرق بينهم كبير قوي. طيب ندي مثال واقعي، واحده عايزه تغير شغلها وتعيش حياه افضل، لو فضلت تقول انا تعيسه عقلها هيقفل، هتكتئب، هتكره نفسها، وهتكره الشغل اللي بتنزله كل يوم، وهتفضل تندب في حظها ومش هتشوف اي فرص حواليها. لكن لو بدأت تقول انا استحق الافضل، انا هبدأ ادور واشوف فرص، هتبدأ فعلا تشوف شغل وفرص وافكار، لانها وجهت نيتها وسعت. وعشان نكون منصفين، مش كل حاجة بالجذب. الايمان الحقيقي مش بس بالتفاؤل، لكن كمان بحاجة مهمة قوي، وهي الرضا. يعني حتى لو اجتهدت وما جاش اللي انت بتحلم بيه، انت راضي، وده جزء كبير قوي من قوة النفس في الدين، اللي هو انا راضي يا رب باي حاجه انت كاتبها لي، وانا هعمل اللي عليا وهسعى زي ما انت قايل لي، وهيكون تفكيري ايجابي. جت بقى ما جاتش، دي بتاعتك، الحمد لله. طيب، في حاجه مهمه قوي بقى ما حدش اتكلم فيها قبل كده، واتحداك انك تجيب لي حد اتكلم في النقطه دي بالذات، علاقه الطفوله والمعتقدات القديمه وتاثيرها على قانون الجذب في حياتك لما تكبر. تعرف يا صديقي ان قانون الجذب بيبدا معانا من الطفوله، لان ناس كتير قوي فاكره ان قانون الجذب ده حاجه بنبدا نستخدمها واحنا كبار. الحقيقه واللي ما حدش هيقولها لك ان اللي احنا عايشينه وبنجذبه دلوقتي هو انعكاس مباشر لمعتقدات اتزرعت فينا من واحنا صغيرين. هلا بقى نركز في الحته دي عشان مهمه قوي، علشان انت حتى لو تعرضت لده حاول ما تعملش ده مع اطفالك، علشان يعني تحاول تحسن مستقبلهم، اعمل حاجه صح في حياتك. لو انت صغير كنت بتسمع جمل زي الفلوس مش سهله، الحب ده وجع، انت مش قد المسؤوليه، جمل كتير قوي كنا بنسمعها واحنا صغيرين، اهالينا كانوا بيقولوها لنا من دافع التربيه. هم بيبقوا فاكرين ان هم بيعملوا كده علشان يحسسونا بقيمه الفلوس، بيحط شويه عليك بعض اللوم علشان تاخد بالك بعد كده في المواقف اللي جايه. هم برضو يعني العلم اللي كان عندهم في الوقت ده ما كانش موصل لهم ان ده ممكن يأثر علينا بشكل كبير لما نكبر، بس احنا كبرنا اهو ونقدر ان احنا نعالج الحاجات دي لو تعرضنا ليها واحنا اطفال. المعتقدات دي يا صديقي بتتخزن جوه عقلك الباطن، وبتتحول بعد كده من غير ما تحس الفلاتر بتشوف بيها الحياة، يعني بتفلتر لك كل حاجة بتعدي عليك. لو بتطلب حاجة نفسك فيها دلوقتي وعقلك الباطن بيرفضها ومش عايزة تيجي ومش عايزة تتحقق، ده لان في حتة في عقلك الباطن شايفة ان انت ما تستحقش الحاجة دي اصلا. وفي يا صديقي كتاب اسمه The Power of Subconscious Mind بيقول You don't attract what you want, you attract what you are. يعني انت ما بتجذبش الحاجة اللي انت عايزها، انت بتجذب الحاجة اللي انت عليها. اللي قلت لك قبل كده بتتشكل من وانت طفل في معتقداتك، انا ما استحقش،
انا ما ينفعش اكون، انا مش همسك فلوس عشان الفلوس دي حاجه وحشه وبتيجي بصعوبه. وده بيأكد ان اللي جوانا من معتقدات هو اللي بيحدد شكل الواقع اللي بنعيشه دلوقتي. طيب خد المفاجاه بقى، العقل الباطن بيتشكل بنسبة 95% من قبل سن ال7 سنين. يعني لو أي موقف أو كلمة اتقالت لك وقتها حتى لو كانت بسيطة ممكن تكون لحد دلوقتي بتأثر على اختياراتك وعلى علاقاتك وعلى شغلك. وده سبب مهم قوي لناس كتير بتلاقي نفسها بتعيد نفس الأنماط السلبية وهي مش عارفة ليه. كل مرة تجذب نفس العلاقة، كل مرة تجذب نفس مديرها التوكسيك في الشغل. هديلك مثال، لو انت بنت اتربيتي على انك لازم ترضي كل الناس اللي حواليكي عشان يحبوكي، وكنت دايما تسمعي كلام من نوعيه لازم تعملي كذا عشان نحبك، لازم تعملي كذا علشان تبقي شاطره وكل الناس اللي حواليكي يحبوكي، وما الى ذلك من نوعيه الكلام دي اللي كلنا تعرضنا لها واحنا صغيرين بنات في الوطن العربي، هتلاقي نفسك بعد كده بتجذبي نفسك لعلاقات فيها استغلال. ولو انت شاب اتربيت وانت صغير على ان الفشل عيب، وكان دايما يتقالك مثلا انت ليه جبت الدرجه دي، ما فلان جايب اعلى منك، هتلاقي نفسك لما تكبر بتخاف تجرب حاجه جديده. ما انت كنت بتتلام وانت صغير لما بتعمل حاجه، فطبيعي تخاف تجرب اي حاجه جديده عشان خايف تفشل، عشان محدش يلومك ويشمت فيك. طيب خلينا نتفق ان معظمنا اتعرض للحاجات دي. ازاي نعرف نغير ده؟ اول حاجه الوعي بالمعتقدات. اسأل نفسك ايه اكتر حاجة سمعتها وانت صغير عن الفلوس، عن الحب، عن العلاقات، عن الصداقة. تاني حاجة اكتب المعتقدات السلبية دي وحاول تستبدلها بجمل ايجابية، زي بدل الفلوس حاجة وحشة وبتوقع بين الناس، اكتب المال وسيلة للراحة والكرم. بدل ما تكتب انا فاشل، اكتب انا بتعلم من كل تجربة وبتطور. تالت حاجة بقى البرمجة والتكرار. كرر المعتقدات الجديدة دي يوميا، سواء هتقولها لنفسك بصوت مسموع سواء هتكتبها، العقل الباطن بيتبرمج بالتكرار. حاول تكررها لنفسك كل يوم عشرات المرات، بالكتابة، بالتفكير، بانك تقولها لنفسك بصوت عالي. لو فعلا يا صديقي عايز تجذب حياة مختلفة لازم تبدأ من جواك، لازم تنظف المخزن اللي جواك من اي معتقدات قديمة ممكن تكون بتعيقك او بتأثر عليك في انك تحقق اهدافك. لان ارجع واقولك ان قانون الجذب مش بيشتغل على اللي بتقوله، قانون الجذب بيشتغل على الحاجة اللي انت مصدقها فعلا وعايشها. تعال اقولك تمرين عملي كده على السريع يرفع طاقتك. اول حاجه كل يوم الصبح اكتب 3 حاجات انت ممتن ليهم فعلا. تاني حاجه اكتب نيتك، انا ناوي احقق كذا وهبدا بكذا وكذا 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 عشان اوصل للخطوه دي. فانت كده بتحط التمني، بتبدا تحط الخطه اللي هتشتغل عليها. وتالت حاجه بقى تخليك واعي لافكارك، لما تجيلك فكره سلبيه قول لنفسك انا مسؤول عن اختياري. طيب خلينا بقى نتكلم عن الغلطات اللي بنعملها وبتخلي قانون الجذب ما يشتغلش معانا او بيشتغل بشكل عكسي. الخطأ الاول واللي اتكلمنا فيه كتير وهو اننا بنركز على النقص بدل الوفرة، زي انك تفضل تفكر في الحاجات اللي ناقصاك، الشغل اللي نفسك فيه وما جاش، الفلوس اللي نفسك تجيلك تسد بيها ديونك وما بتجيش، البنت اللي نفسك تتجوزها والموضوع ما بيكملش وبيبوظ كده. يعني كل ما تفضل تفكر في الحاجات دي كل ما تفضل تزيد في حياتك اكتر. الخطأ التاني انك ما بيبقاش عندك نية او هدف واضحين، يعني ما بتحددش بالظبط انت عايز ايه. الدنيا ضبابية كده بالنسبة لك، نفسك في فلوس وبيت وشغل وجواز واهداف كتير كده حلوة من بره زي فلان وعلان اللي انت تعرفهم، من غير ما تتعمق جوه كل هدف وتشوف هو مناسب ليك اصلا ولا لا. تفتكر الكون بالطريقة دي هيساعدك انه يجذب لك الحاجة اللي انت عايزها؟ اكيد لا. الخطأ الثالث بقى الشك وعدم الايمان، انك ما تكونش مؤمن بقدرتك على تحقيق اللي عايزه. عندك شك في نفسك وفي اهدافك وفي قدراتك على تحقيقها، فاكيد ما فيش حاجة هتتحقق معاك، انت اصلا شاكك في نفسك مش هتحصل. وبكده يا صديقي نكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة، واتكلمنا عن المفهوم الصح لقانون الجذب ومفهومه بشكل علمي ومفهومه في الدين الإسلامي عشان الناس اللي بتقعد تكفرنا والحاجات دي. وأهم حاجة اتكلمنا عن أهم 3 غلطات بتعملها بتخلي قانون الجذب ما يشتغلش معاك أو يشتغل بشكل عكسي. يا رب تكون الحلقة عجبتكم، اعملوا لايك لو الحلقة عجبتكم، وشاركونا في التعليقات لو ليكوا أي تجربة مع قانون الجذب أو عايزين أي استفسار في قانون الجذب، خلينا نتناقش مع بعض. وطبعا اعملوا سبسكرايب علشان تتابعوا كل جديد. باي.